Alors, عاودنا حكينا مع مدام رانيا اللي شفنا معاها précédemment بيت زينوبة اللي elle a respecté فيها avec excellence le thème londonien. توا باش نشوفوا معاها بيت ولدها Mohamed plutôt, c'est un petit gosse de 8 ans, il est très adorable. Donc Hamma a choisi pour sa chambre le thème pirate. خاطر ياسر يحب le film Pirates des Caraïbes. Donc sa maman a fait comme pour sa sœur. تبارك الله عليها مدام رانيا اختارت لو تيم بيرات مع ولدها. دونك كي نبداو مدام رانيا نشوفوا ارتيكل بار ارتيكل شنو حطيت بالضبط في البيت نتاع محمد pour respecter le thème pirate. بيت محمد rien à voir مع بيت زوبة على خاطر لهنا الاسباس très restreint. فوالا وهذه حاجه زاده طايره على الاخر لازمكم تعرفوا اللي راهو مش الاسباس يحكم فينا، احنا اللي نحكموا في الاسباس. اكزاكتومون دونك باش نعملوا لو ماكسيموم دو رانجمون. داكور. احنا عندنا بلاكار ديجا موجود في البيت القديمه اللي كي اكزيست ديجا. دونك شنو عملنا؟ ما عادش حسب رايي انا الستيل القديم، راس الفرش تحت الحيط وفرش ومن بعد بيرو اكسيتيرا. كيما تشوفوا الفرش هو في الوسط. اوكي. حبينا نغاني لو بتي كوان لهنا افيك دي رانجمون. فوالا دونك كيما تشوفوا il est juste en arrière tête de lit جينا. c'est un meuble de rangement en guise d'escalier. اللي زاد les meubles نتاع بيت محمد aussi sont du sur mesure عند le même artisan تبارك الله عليه. Donc نشوفوا اللي juste فوق الفرش زاد فما une console ولا une étagère de décoration ولا de rangement اللي فيها فما كيما نجموا نشوفوا intégrer des spots. وي اللي ينجموا ياسر معناتها ينفعونا. ديجا فوالا هاي توريكم مدام رانيا. دونك نجموا نستعملوا لي موبل نتاعنا باش تكون فيهم اون سورس دو لوميير سي اون فو با كاسي دون لي مور كان البيت اللي ديجا اكزيستونت. هذيك لو بوستر فوالا لو بوستر كي نوز فريمون اتيري على خاطر كيما تشوفوا محمد a intégré son visage à lui sur le personnage du pirate. وكيف كيف الخدمه نتاع لي ستيكرز واللو بوستر وكل سي chez OS Design ou OS Déco plutôt. كيف on a fait la même chose sur le tableau de Mohamed qui m'a fait Zainouba. On a intégré quelques trucs de pirates pour être fidèle au thème. بي حاجه اخرى اللي نحب نحكي عليها في البيت نتاع حما مدام رانيا اللي هي le sol. Donc le sol il est fait en moquette PVC. l'effet نتاعو bois. Donc si on voit bien on a l'impression اللي انت عامله باركي في بيت محمد. اكزاكتومون وي. بي انت كنت تحكي لنا معناتها شي كي عملت لا موكيت ان بي في سي لا فورشيت دو بري اسكو غاليه خاطر برشا عباد يسالوا يقولوا والله عندي ان اسباس وسورتو في بيت اولادي خاطر نعرفوا لا موكيت بي في سي elle est très معناتها elle est très facile à nettoyer. ساعات نلقاوها une moquette antibactérienne معناتها حاجه سي ان اسباس تري تري سان معناتها يبدا عندنا. دونك كي تحكي لنا على on parle du budget bien sûr على la moquette PVC قداش تكلفت لك à peu près؟ alors j'ai cherché هكا sur Facebook و فوالا دونك حتى sur Facebook نجموا تلقاو. bien sûr. نحن هنا في الزهرة نلقى واحد في ريانا عنده دي بونز افير الحق واسوان بايع bien sûr كل شيء جديد. c'était à 19 dinars le mètre carré. Voilà. avec je me souviens 4 dinars la pose. D'accord. Voilà وفيت في وخدمه نظيفه ومتقونه وتبارك الله عليه. انا نراقب فما اللي يعمل لك اللي بلي فما اللي حاجه مبوطه معوجه من هذا تبارك الله عليه بوزور اكسيلون. والاسوم انا مشيت له دونك ماهوش غالي حتى تعرف. داكور. وعجبتني برشا على خاطر البيت صغيره ووسعها وسعتها بالكدا اللي فيه نتاع البوا في بارتير معناها ياسر تحفون. Voilà, donc on a gagné sur le plan esthétique. اللي احنا on dirait عندنا une bite plutôt une chambre en parquet mais réellement c'est une moquette en PVC كيما قلت لكم ياسر نظيفه فيها une isolation thermique pour les enfants. معناتها احنا صغارنا يبداو يتكربسوا على كريوشهم معناها انا ولدي يمشي حفيان فوالا خارق العاده. تنظيفها شيء سهله عصره باهيه للخيشه وتفتفتها ما تنظف بالكدا. مشيت هايله. حاجه اخرى زينوبه لو كانت تسمع انا هذايا راهو دوبلو لي اكسلون. دونك
معناها يمكن جاه حد Voilà. Donc كيما زينوبة اي فوالا on n'a pas privilégié البنوتة حتى الوليد زيدك يكبر il aura une autre place pour des amis ولا des cousins ولا اللي هو باهي. حاجة الأخرانية اللي نحب نحكي عليها في بيت محمد اللي هي ce mur là. Donc ce mur là Mohamed il a choisi des caractères معناتها ولا plutôt des citations حطهم كلمات عجبوني ياسر خاطر il a tout interdit في بيتو الماماتو كل شيء interdit لا تمس لي دبشي لا تحل لي اللقجه نتاعي لا تلعب لي باللي جوي نتاعي لا تمس لي حتى شيء. الحاجه الوحيده اللي هو يحبها تعملها له هي maman tu peux me faire mon lit s'il te plaît. Mais الحيط اللي tu peux me faire mon lit donc on voit de la peinture noire en fait ça c'est un mur كنت تحكي لنا عليه مدام رانيا. اي فوالا هذايا اون فيت صابرين او اس ديزاين قالت لي ما نفهم شيء الحيط هذايا اعملوا انت. قلت لها شنو نعملوا؟ مدت لي لاغدوازين هذاك داكور وافيك الغولات هذيك صغيرونه. خديت لي ميزور نتاعي بعدت على الاسكالي سيتي تري فاسيل. اما محلاه تخدم هكا وحدك في بيتك محلاها خير من اللي تعيط الراجل ولا تعيط ما نعرفش انا نابورت كي يعمل لك هكا ضربات. قصناهم بالكدا عملناهم توا تراو فيها نظيف. مي الاولاد زينب ومحمد شيخوا عليه تبلبيز بالتباشير وتصاور Donc c'est un mur en guise كيما نقولوا نحنا en guise d'ardoise اللي ينجم يكون juste de la peinture décorative اما en même temps الولاد يستعملوا يلعبوا يصوروا يكتبوا et tac avec une éponge un peu mouillée نجموا نمسحوا et on aura notre mur net. دونك انا نحب نرجع على كلمه ياسر امبورطونت قالتها مدام رانيا. قالت كي عملته وحدي احساس ياسر محلاه مش كيما كي تجيب راجل ولا تجيب حد اخر يعمله لك. قالت لك من الاول هي وهقت ما حبتش تعمله مي ابري سيتي كوم ان جو بور elle و elle est très fière aujourd'hui d'avoir ces deux chambres là réussies ونحن زاده on la félicite وان شاء الله يا ربي le message il passe à tout le monde راهو avec une toute petite recherche sur internet ولا dans une magazine de déco ولا يتبعوا اماجيز زاده ولا تبعوا اماجيز. donc vous allez trouver des idées plein d'idées رانا ولينا عندنا كل شيء. juste لوجو و ayez confiance en vous. راهو الحاجات اللي يخرجوا من عنا نحن بعديك ils auront de la valeur خير من عبد نجيبوه ونخلصوا بيه. اوكي nous sommes là pour faire ça mais حتى نتوما تبارك الله عليكم vous ne manquez pas d'idées vous ne manquez pas de talent. اعملوا كيما مدام رانيا وان شاء الله ليكزامبل يتعدى و on vous remercie مدام رانيا يعيش المكسي. الحاجه اللي تخمم فيها انت يو كرييت تطلع احلى برشا من اللي تقولها لك زينوبه. وعلى فكره مدام رانيا سي بروف donc elle n'a rien à voir avec le domaine mais تبارك الله عليها عندها في ايديها وعندها في مخها و elle s'est inspirée من صغارها اللي هما زينوبه ومحمد qui ont 8 ans et 12 ans. تبارك الله عليهم تخرجوا خدمه ياسر مزيانه في وسط دارهم. ils ont animé leur chambre و ils se sentent très bien من غير ما صرفوا حتى فرنك على حتى بروفيسيونيل وحدهم شافوا لوجو ils ont créé ces deux chambres là. تبارك الله عليكم مدام رانيا ربي يفضلهم لك وان شاء الله الناس الكل تتعلموا من الفيديو هذايا ونحن on se revoit très bientôt ان شاء الله يا ربي dans d'autres expériences. خليكم باي باي.